ترتي غاري. الحمد لله الذي جعل الطلاق بعد الفراق وجعل الفراق بعد الطلاق، ثم الصلاة والسلام على من ركب البراق وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أحييكم بتحية أهل الجنة في الجنة وأهل السماء في السماء وأهل الأرض في الأرض، ألا وها هي أحييكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأيضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. موضوع دعوتي إن شاء الله تعالى الأخوة. متى ترين دعواك جكن هرادا يا رب التيفله واي أبلوما تراي رب سبحانه وتعالى قرآن إساك بجما في جالة ما في ست وقار بتو إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. ولربي إسانتي أمنا نتهان قفا إخوة أبوليجان أكنا ميشو دقامو غراها تكوتي بهاني تهانيجي فأصلحوا بين أخويكم تولتا جدو أبوليجان كيسانيرا جدو ورّا والأبيدا ولأرار ساجد. واتقوا الله لعلكم ترحمون. ربي صدادا رغاله تدغايوني في ربي صداتني جتن رحمتك لمن كيسن رغالاجا. اما سايت برا خيست ربي نغاربتو كنجا واذكروا نعمة الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا. يا رداجي أنا نسيرتي ولا يا ردا إذ كنتم أعداء هجاني في ثلاثة ولا ترتن يا ردا فألف بين قلوبكم كنتو كقول جدون نخستنيدا فأصبحتم بنعمته إخوانا كانت هاتن جتشودا جامو قالت ربيتين أبوليجنا كنا مجرى هذا في بات كاتبه كانت هاتن سيادة داجا. أما ربنا آية براخي ستي هجان ربتو كنجا والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ربنا ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. إسانا صحابة بودان فنجان ربنا يا ربي خينا دليك نوف أرارمي جان ورنتني ترغامو إيمان الرتدود عن الله ندور دبرفتني في الله يا ربي أرارمي جنج. عمر المخطاب وقاني في دبتو كنجا عليك بإخوان الصدق تعيش في أكنافهم فإنهم زينة في الركاء وعدة في البلاء وضع أمراكيك على أحسنه حتى يجيك ما يقليك منه. عليك بإخوان الصدق جا سر هاجرات يوخاو قبردو بوليجن غاري فلدو صاحب غاري وغاني في جرينه كنكستي صاحب غاري فلدو جي مال جنان صاحبني غاري كن فإنهم زينة في الركاء يروني في بلدو خيسجبتو يروني في واقبدو إسانكم جتشو لغامو بريدين جرو خيتيتي وعدة في البلاء أما سيرو مكرتو كسدو في يروتين كسدو في قبي داجي نما كناتي قبلتي يرو ركو سدو في نما تبرد وراء وضع أمراكيك على أحسنه ربيتو كوغاني في ستومي أكما إني ستومي سنتفدو غاري ومسات الرتدي سيجي حتى يقليك ما يجي حتى يقليك منه هم يتولا غامون تكرفه سنر راسي سيجي واعتزل عدوك جي دينك في الرائق جي نما نكون دينك جيت في بيتك في الرائق جي وحضر صديقك جي أما صاحبك في الرائق إلا الأمين أمن ما ملجي ولا الأمين أمن ما اللي هنجامو إلا من يخشى الله نما ربي صدات من اللي أمن ما هنجامو واستشر في أمورك جرو في جرينك في الدنيا في خدين كست مريدو الذين يخشون الله تعالى إسان الرب والتي صداتا سنين مريدو علي جل ما بيطارب وقارب بتوكنا جلا الرجل بلا أخ كشمال بلا يمين نمني توكو يوخاو قربان توكو صاحب عملتي وبوليس عملتي أكفكينا ما هرك بتاق أبو هرك مرقاهن كمني تجي نمني هرك بتاق أبو كهرك مرقاهن كمني وأنت كجتو لقام قلتو هندن دهوجي مثل الأخوة في الله كمثل اليد والعين إذا دمعت العين مسحت اليد دمعها وإذا تعلمت اليد بكت العين لأجل هاجي هقاني في إدوهم كاتب وسي حركة كناتي ممان سنحقاجي هقاني في كاتب موارك كلالته إجتو يتو لقامو سببا هرك لالتو تيجي بوسيجي فكين أبولو ما ربي جتا تاتينا أكا خناجي فذيل ابن يادكنا جا رحمه الله تعالى من رأى من أكل لهم منكرا فضحك في وجهه فقد كان وجه نمني صاحبي ساتر رايوها وبليسي ساتو قرآوان همتو تكو أرقى خير را ديبي هنجدين يتو لقامو سدوبا ديبي تخلفه فقد كانه رقاتو سغنيجي ارقمان كين عليه الصلاة والسلام حديث إساكي ستي حقا دبتو كنجا إيماني
تكون كيسني هنقوتمو حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه هم أبليس سالات جالته وأنا كلبو في جالته أما سرقمان كن عليه الصلاة والسلام حديث براكي ستكنجا من أطعم أخاه حتى شبعه وسقاه من الماء حتى يرويه نمني أبليس ساتو كنياتي سيتو لقامو ناتر هم يسقوسو كان اللي بشان سوباسي هم نيتو لقامو ديبو بهو بعد الله ربي نفقيسج سرعتو لقامو بد جهنم نفقيسا حلجات وبفقيسج حلجات كوكاسني حلجات كلكون دين سامة دبتكاته وإن سبت الحق فمن الله وإن قطعت فمن نفسي ومن الشيطان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.